عارف يا سعد، أنا أول ما اتجوزت قعدت 4 سنين ما خلفش لحد ما ربنا بعتك لينا أنا ونصار. كنت ملفوف في لفة نظيفة وزي الفل، وشك كان بيضحك. المرسال قال لنا إن إحنا هناخد مبلغ كل شهر، قال لنا خلوه عندكم يتربى لحد ما يكبر. أنا قلبي انشرح ونصار كمان. ساعتها نصار قال القصة مش قصة فلوس، القصة إن ربنا عطانا. عارف يا سعد، ده أول ما دخلت البيت بعدها بشهر أنا حملت في رباب. كنت وش سعد يا حبيبي، وبعدها التانية والتالتة وربنا ما عطاناش ولاد. عارف ليه؟ عشان تفضل انت الولد الوحيد على 3 بنات. الحيلة. كل يوم غلاوتك كانت بتزيد غلاوة يا ابني. كنت وش السعد علينا زي ما كان مكتوب في الورقة اللي كان جوه لفتك. بعد ده كله تزعل مني؟ تمشي وتسيبني يا سعد؟ صدقيني يا أمي، صدقيني يا حاجة، يا أمي، يا ست الكل، صدقيني لو قادر هقعد، بس أنا مش قادر. سامحيني. هتسيب بيتك يا سعد؟ كتر خيرك. ياض يا عبيط، القصة مش قصة خلفة، دي قصة عشرة. سامحيني يا رانيا، بوظتلك جوازتك، بس غصب عني مش بإيدي. سامحيني. سعد ما تمشيش. سعد انت رايح فين؟ هتسيبني يا سعد؟ ما تمشيش. تمشيش يا سعد، ما تمشيش عشان خاطري، عشان خاطري ما تمشيش. سعد والنبي ما تمشيش.